السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. وسمحوا لي، العنيق ديالي راه ضربني الرواح، ما كنقدرش تنهضر. ياك كي دايرين نتوما؟ لاباس؟ المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن ظروف، نتوما وليداتكم ورجالاتكم وعيالاتكم والميمات والوليدات، في احسن ظروف ان شاء الله يا ربي. هانتوما معايا، ها نجيمه بغات تصاوب شي، شنو بغيتي تصاوب نجيمه؟ بريوش ان شاء الله. البريوش. وسلمي على المشاهدين هما السلام الاولى. عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كما قالت خالتي راه الصوت ديالنا شوية ناقص على الصوت ضعيف. والله الا يا كلشي بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير، كلشي مزيان ان شاء الله. واليوم ان شاء الله غنصاوب معكم البريوش ساهل، وان شاء الله غادي ينجح لكم، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. يا نجيمه، شنو هي المقادير ديالها؟ بسم الله. اليوم ان شاء الله عندنا الخميره معجونه، عندنا معلقه كبيره، وعندنا واحد البيضه، وعندنا ال sachet ديال ال vanille. حنا الخميره غنخليوها هي التالية ان شاء الله، دابا غنوريكم. عندنا مع شوية ديال الملحه، نص معلقه صغيره، وعندنا 3 المعالق ديال السكر. شحال؟ سنيدة. ستة؟ لا، ثلاثة. ثلاثة. 3 المعالق سكر سنيده، وعندنا معلقه كبيرة ديال نيدو. حليب نيدو غبره. حليب نيدو ديال الغبره، وعندنا 3 المعالق ديال الزيت العادية لوسيور، وعندنا انا درت عندنا ديال الخل عادي. إيه. الخل ديالنا ديال المغرب. عادي. معروف. نديرو منه معلقه صغيره. صافي. بسم الله، غادي نبدا معكم البيضة هي الاولى. يلا بسم الله. ونديرو الخميره، ونديرو الملحة، ونديرو داك السكر سنيده، 3 المعالق. 3 المعالق ديال سنيده. يلا، ونديرو ال sachet ديال ال vanille. ونديرو معلقه كبيرة ديال الحليب نيدو. كيقولوا الحليب مجفف ولا كيف؟ مجفف ولا سميتو؟ حليب بودره. بودره، بودره. كاين اللي كيقول مجفف، لا؟ آه، كيقولوا حليب مجفف. هذا زعما كل واحد ولغتو. آه، لا، واحد اللغة ديالو. وغندير 3 المعالق سنيده، عفوا، ديال الزيت لوسيور. زيد تعبري direct المعلقه. direct المعلقه، ثلاثه. ما تياخذش المقادير بزاف. نعم. وعندنا شوية ديال الخل. الخل. غير معلقه صغيرة ديال الخل، انا عاودت لكم كاع. زعما باش كيحيد ديك الاخر د البيض. واه. غادي نرولو هذا ضراب اليدوي. اليدوي. وعندي 2 كيسان ديال الماء. دافي. دافي. الكاس الاول والكاس الثاني. هادشي بالعبار. العبار، كيعجبني الحاجة ديال العبار، هادشي ساهله وكنديروها دغيا. باش ما كيحتاج شحال. داكشي اللي كاين. هادشي مزيان، وغندير 4 المعالق ديال الطحين ال force. هادشي غيدخل فيه غير 4 المعالق؟ 4 المعالق، ولكن حتى بلاتي ونوريكم دابا، هذا التقديم الأول. أقول مازال تزيدي ليه الطحين؟ لا، مازال نزيدو ضروري. أنا حسب ملي غير ديك 4 المعالق زعما غيقضيو الغرض. لا. غنخليو هذا يخمر هو الأول، عاد ديك الساعة نكملو على البريوش ديالنا. هكاك. أنا حسب ملي داكشي ما غيدخل ديال الطحين. لا. أنا نقول لهم ملي كون جينا نعجنو 3 المعالق وزعما كاع الناس ياكلو. راه كلشي غايدير. يا حسرة. دابا خصو تيطلع هذاك عاد تكملي على الاخر. صافي. هكاك. عاد نكملو. دابا ان شاء الله غادي نغطو، نغطيه لكم، غادي نغطوه. غادي تغطيه بشي حاجة باش يسخن، باش يطلع، ياك؟ باش يخمر، من يخمر نتلاقاو ان شاء الله. ان شاء الله. هانتوما المشاهدين، قبيلة ما حركتها، دارت فيها ديك الخميره وديك الاخر، ها كيفاش طلعات. 5 دقائق وهي كتخمر. وحنا تقريبا خلينا شي 10 دقائق اللي خليناها. بحال هكا. شي 10 دقائق. حسب الوقت اللي ما كانش عندنا، ولكن هما ما كانش عندنا الوقت، ما رجعناش ليها دغيا. ما كناش يلا. معاها. يلا، ها انت دابا مهما خمرتها هي حركتها. دابا غنديرو كاس ديال ال force ديال الطحين. دابا قبيلة دارت ربعه. آه، قبيلة. لا، 4 المعالق، واه فهمي. 4 المعالق. 4 المعالق باش ما هو ما تديوش عليا، الا ديتو درتو 4 الكيسان راه حاجة اخرى. صافي. دابا راه وجدت 4 الكيسان دابا. دابا غادي نعبرو شحال غادي تدينا، حيت كاين الطحين اللي كيشرب، كاين كاين اللي كيشرب، كاين اللي ما تيشربش. الكاس خوينا دقه وحده، ودابا غنبقاو نديرو بالتدريج. شوية بشوية. شوية بشوية نحركو. غير بشويه، ونشوفو شحال غادي تاخذ لنا الكيسان. انا وجدت معايا اربعه، ونشوفو شحال غتهز لنا. غنكبو نحركو غير شويه. ها تتكب وتتحرك باش تشوف على حساب ديك المقادير اللي دارت شحال غياخذ لها ديال الطحين، واش ياخذ جوج ولا ثلاثة ولا اربعة ولا. دابا ها جوج. ها جوج كيسان خداهم. كيسان. ديك المقادير، حتى المقادير زعما الصراحة ما كتهزش بزاف. ما كتهزش بزاف، زعما راه حجم كبير ديال العائله. هذا دا دا دا. صافي، الكاس الثالث. هذا الثالث. نحاولوا نخدموها باش ما يبقاش فيه داك الكويرات. والصراحة في الغوب احسن، لا؟ آه، لا بغا، ولكن غير بشوية وشويه. كاين اللي كيحركها غير معلقه، كاين اللي كيمشي معاها غير بشويه. كاين الضراب اليدوي حسن، كتعرفي شحال كديري، كتعرفي كيفاش داير، تاخدي العبار في يدك. وياه، هي خصها ما تجي قاصحة ما تجي جاريه. ما تجي قاصحة ما تجي جاريه، تقريبا بحال الكيكه تقريبا. ايوا. انا مازال كندير. شافني الله هذاك تخويف ضربه واحده، الله يجيك هو هذاك. وخيله. هذاك الشيء اللي بان ليا. دابا نشوفو شحال غادي خصنا. ها. دابا نشوفو شحال غادي نقدروا نديرو، شحال غادي تقدر تهز لنا ديال الطحين. ماشي صدعتينا. فرحانة مع راسها. ها الكاس الثالث. ها هي غتبدا في الرابع. غنبدا في الكاس الرابع. ما كندلكوها لا باليدين لا والو. غير هذاك، ولكن كتيح الكساف هذاك. اه، كيعيي شي شويه. كيعيي وياه الصراحه. مع العجينة ملي كتتقاد، ايوا اللي فيه الجد راه ما غيقدش. يقدر يقلب، اللي ما فيهش راه اللي الصحة على قد الحال. ايوا رجاه الله. هانتوما كيفاش كتجي. هذا ها. هانتوما. وقيلا هو هذاك. بارك عليها. دابا خدات 3 الكيسان ونص قول. نزيدو الخميره ديال. زيدي خميره دابا. خدات ليا 3 الكيسان. 3 الكيسان ونص اللي خدات نيشان. انا نشوف ديك الكاس شحال بقى فيه من عنده. شحال بقى فيه؟ ها انتم المشاهدين شحال بقى في الكاس، قول 3 ونص اللي خدات ها. 3 ونص ومع ديك 3، مع ديك 4 المعالق اللي درنا في الاول. بحال اللي خدات 4 الكيسان. أيوة. 4 نيشان، 4 اللي خدات نيشان، نقول 4 ديك 4 المعالق النيط. نحاولو ندخلو هاد الخميره مزيان. حيت ما الا جا قاصح ما كيجيش. دغيا كتخمر. هي الصراحة البريوش كتبطا شوية في الخميره. دغيا كتخمر بالنسبة حسب الخميره. صافي. كيفاش كتجي العجينة ديالو. دابا غنخليها غنغطيوها. انتم المشاهدين ها هي العجينة ديالنا جيما خمرات. البريوش ديالنا خمر. البريوش طلع هانتوما. نحاولوا نخرجوا من غير هاد الخميره ولا شنو كيقولوا لها. تخرجي منها الريح. ها الريح. الريح. منها غير الريح. كنوصلت الريح على بغداد ياك. دابا شنو غديري؟ تكبيها مباشرة في الطاجين. بعد هنا الطاجين، المقله، كل واحد شنو كيقول لها، المقله. الطاجين ديال الحرشه، ديال الخبز. ديال الحرشة. المهم كاين اللي كيقول الطاجين، كيقول المقله، كاين اللي كيقول. درتها بالزيت ورشيتها بالطحين. بغيتو دهنوها بالزبده بحال باش ما تلصقليهاش. بغيتو عفوا عندكم كاغيط، شنو كتقولوا نتوما؟ كنقولوا كاغيط. وراق الزبدة. ايوا. وراق الزبدة. غتفرشوا. وعلاش انت ما فرشتيش؟ انا كنفضل هكا احسن. تفضلي انت هكا احسن. كيعجبني هكا احسن. يلا سير اخي سير. ها انتم تبعوا معنا جيما نشوفوا عاود هذا النهار شنو غطيح. قالك طيح العجلة من امها. الله علاش لا؟ ياك هذيك ديال سميتها طلعت لك زوينة، هذيك ديال المقله. ديك طلعت الكيكه. طلعت غزاله هذيك. عندي هنا وياه. شوية ديال الزيت عندها يدي باش نحاول نخرصها. وباش تمشي لك في هذا في الطاجين. صافي. هذاك المقادير عطاوها على حسب المقله. مقلة كبيرة. كبيرة. نحاولوا نقادوها باش تجي بحال بحال. حيت مازال غتخمر دابا ياك؟ مازال غتخمر. واه. ضروري نخليوها تطلع واحد شوية باش ندخلوها للفرن وهي خامره. نحاولوا نقادوها مزيان باش تجي بحال بحال. وشنو باش غدهنيها دابا؟ هنا غنخليوها حتى تخمر عاد ندهنوها عندي هنا. وتيقول لك زعما كاين اللي كيدهنها قبل باش ما ديرش ما تهبطش. كاين اللي غايدهنها، ولكن انا غادي نخليها احسن حتى تطلع واحد شوية ونحاولوا معاها باش ما تهبطش. ندهنوها غير بالعقل. حيت انت تكون خامره تديريها نعم. تهبط كيقولوا. كتهبط. ولكن الا حاولتي معاها ما غتهبطش. صافي حنا مشينا. ايوا حنا غنتبعوا معاك لحظة لحظة. ان شاء الله. ياك. نتمناو ان شاء الله تصدقنا. صافي هادشي اللي غديري حتى تخمر. هادشي اللي غندير. عاودوا نتلاقاو مع المشاهدين ديالنا. صافي ان شاء الله. يلا. تتخمر ان شاء الله ونتلاقاو معكم المشاهدين. هانتوما المشاهدين. حاولوا ندهنوا غير بشوية باش ما يهبطش، باش العجينة ما تهبطش. دابا خمرات. Surtout ديك ال brioche دغيا تهبط. تشوفوها تهبط ولا شي حاجة، تقدروا تخليوها واحد 4 دقائق ولا 5 دقائق باش تطلع. ممكن تخليها شوية واه. دغيا كتختمر هنا. والديكور من الفوق باش ما بغيتو ديكوريوها ديكوريوها. انا عندي جوج هو باش غادي غاديكوريها. تقدروا تعجنوا فيها للداخل. انا ما عجنتش، انا عجبتني نديرها هكا حيت كاين اللي ما كيعجبوش. حتى بنتك ما كيعجبوش. مزيان. هانتوما المشاهدين. ديروها كاملة. هانتوما غادي نرشوها. تقدروا تخليوها حتى طيب ودهنوها بال confiture ولا اللوز ولا كاوكاو اللي كان. تقدري ديريها باش ما بغيتي. ولكن البريوش الصراحة هكا هذا هو الاخر ديالو. ومن تديري فيه شوية ديال النافع عاود تيجي واعر. شوية ديال النافع شوية حبه حلاوة عاود كتشكليها معاه تيجي واعر. تعجني فيها داك الشيء ولا لداخل تعطي واحد ال goût شكال. وهانتوما معنا المشاهدين حتى طيب ان شاء الله. ان شاء الله. دابا شعلت انا الفران ديالي وخليته كيسخن. خليوها ترتاح هكاك شي 4 دقائق ولا 3 دقائق ونديروها ان شاء الله في الفران. المهم انتم المشاهدين خوتي وخواتاتي انتم معنا كنشاركوا معكم داكشي اللي تنديرو يوميا لوليداتنا كنشاركوه معكم. المهم وقبلوا علينا. وها انتم دابا نتلاقاو معكم من نطيب ان شاء الله. غنوريكم la finale ديال نجيمه، النهاية ديالها ديال نجيمه. يلا انتم المشاهدين ها البريوش نتاعنا ها هو طاب. ها هي جابتو نجيمه. ها انت ها زعما الصراحة جا زويون ولا جا مخير ياك نجيمه. ونقلبو كلشي باش ما هانتوما المشاهدين ها كيتبومبا بوحديتو. ها يلا نجيمه قطعي معنا واحد ال morceau طلعيه. هانتوما المشاهدين كبير. والصراحة راه ما خداتش القوام. لا ما كيهزش القوام بزاف والله ما خدات القوام. هادشي زوين هادشي. حطيه فوق اختها هنا غنوريو المشاهدين. ها انتم المشاهدين والله العظيم الا جا غزال. ها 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 طيب اخر جا مخير صراحة. ها ديري هكا نجيمه، ديري بحال اللي زدت. جا داير رطب موالوز اللي قال الاول. هاكا الدي ديالك تما. وهانتوما المشاهدين هانتوما شفتوا البريوش معنا درتو غير داكشي ما درت له لا حليب لا حتى شي حاجة. ما هو كاين البريوش عاود اللي تتعجن غير بالحليب. هذا اقتصادي حتى للنهاية. كيدار بالحليب البن. كل واحد كيفاش كيدير له. المهم احنا شاركنا معكم هادو المشاهدين. وهانتوما ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله يا ربي. وهانتوما المهم ردوا علينا الخبر. وهانتوما تشوفوا درنا معكم حاجة بسيطة ماشي شي حاجة زعما. ال goûter ديالنا حنا شاركناها معكم.